هانية، هادي واحد القصيصة مونولوج ديال خيال علمي بالدارجة، نكتة ودرامية في نفس الوقت، بعنوان بعلال والفضائيين. الصدمة في الدوار. واحد الليلة بعلال كان راجع من الجماعة، فاش شاف واحد الضو مجهد نازل من السما وسط الفدان ديالو. هو يسحاب ليه غير البرق ولا شي طيارة طاحت، هز العكاز ديالو ومشى يشوف. فاش وصل لقى مركبة فضائية دايرة بحال طاجين ديال l'inox، كترعد وكتخرج منها الدخان. تحل واحد الباب وبانوا ليه ثلاثة ديال الكائنات خضرين، عندهم عينين كبار ويديهم فيها صباع طوال. الحوار العجيب. الفضائي الأول هبط وهو هاز واحد الجهاز كيتكلم بجميع اللغات، وقال بصوت آلي: نحن سكان كوكب زيغلو 5، جئنا بسلام لنشر التكنولوجيا المتطورة في كوكب الأرض. بعلال ضرب دور على الصحن الطائر ومسح الغبرة بجلابته. أهلا وسهلا، ولكن وليدي هاد الماركة ديال القصدير دغيا كتصدي مع الملوحة ديال بلادنا، واش هاد الموتور ديالو ديازل ولا essence؟ الفضائي: نحن نشتغل بالطاقة الكونية المستمدة من الثقوب السوداء واندماج الذرات. بعلال: أودي بلا ما تدخني، دابا هادي واش تقضي ليا الغرض في الحرت؟ واش نقدروا نلصقوا ليها المحرات من اللور؟ الفضائيين فقدوا الأمل. الفضائيين بقاو كيشوفوا في بعضياتهم، واحد فيهم جبد طابليت فضائية وبدا كيوري البعلال تصاور ديال المجرة. الفضائي: شوف، نحن نستطيع السفر عبر الزمن بسرعة الضوء. بعلال: إيه، وال réseau واش كيشد عندكم إنوي تماك؟ حيت ولدي في كازا ديما كيقطع عليها ال réseau. الفضائي: نحن نتواصل بالتخاطر الذهني، لا نحتاج لهواتف. بعلال: يعني كتهضروا بلا ما تخلصوا المازوت ولا الكارت؟ ايوا هذه هي اللي مزيانه، ولكن قول لي، هاد اللبسه اللي لابس واش كاين منها deuxième choix؟ في بالي راه البرد قهرنا هاد العام. النهاية. الفضائيين طلع لهم الدم، القائد ديالهم قال لصحابه: هاد الكوكب مازال ما مستعدش للتقدم، يلا نرجعوا بحالنا. وهما طالعين للمركبة بعلال نادى عليهم: أودي بلاتي، غير قولوا لي، هاد الثقوب السوداء اللي قلتي واش كيصلحوا لزراعة البطاطا؟ راه الأرض عندي عيانة شوية. شعلات المركبة الضوء وطارت بسرعة خيالية لدرجة اللي خلات بعلال غير كيرمش. هو يحك راسو وقال: مشاو مساكن، حتى هما كيموتوا على الزربة، باين ليا غير خطافة ديال السما هادو.